الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، أسأل الله أن يوفقنا في أن نعطي للمجتمع أو المجتمع اليمني بعض النصائح أو ما نقدر عليه من أجل الاعتناء بصحة الرجال والنساء، وأسأل الله أن يعينني إن شاء الله بإذن الله تعالى. وأبدأ في البداية كيف أعرض عليكم الفرق بين العدوى البكتيرية والعدوى الفيروسية. شيء آخر نتكلم عليه وهو مرض الشخير. والشخير هو عبارة عن صوت يصدر من الإنسان سواء كان المرأة أو الرجل أثناء النوم، وهذا يعني سببه طبعا تضيق في الممرات الهوائية أو الممرات التنفسية. طبعا هذا المرض مرض مزعج، وهو مرض أيضا يؤدي إلى مشاكل اجتماعية كبيرة في المجتمعات، خاصة في البيوت وبين النساء والرجال، والتي طبعا تؤرق النساء وتؤرق الرجال أثناء نومهم، وأيضا تؤثر على العمل اليومي للرجل أو المرأة، تؤثر على قدرة الإنسان أو المرأة على الإنتاج، على الإبداع، على والشخير هذا طبعا من المشاكل الاجتماعية تنافر الزوجين، وذلك بسبب الصوت المزعج الذي يحدثه الزوج أو الزوجة على الفراش، مما يعني يقلل النوم عند أحدهما أو كلاهما. فطبعا تنشأ المشاكل الاجتماعية لعدم الاستقرار والآلام النفسية التي يسببها هذا المرض. وقد تشتد المشاكل بين الرجل والمرأة في البيت، وقد تؤدي إلى ما لا يحمد عقباه وإلى أبغض الحلال عند الله، وهو يعني الطلاق، وما لا نريده. نحن نريد مجتمعات إن شاء الله آمنة مستقرة، يعني مجتمعات متحابة متعاونة متكاتفة، حتى نستطيع أن نصل إلى درجة من الرقي، من العلم، من الإنجاز، وإن شاء الله. فسنتكلم عن أسباب الشخير وطرق العلاج. طبعا أول سبب من الأسباب التي تؤدي إلى الشخير هي زيادة الوزن، سواء عند الرجل أو أو عند المرأة. السبب ارتفاع الوزن ماذا يؤدي إلى تضيق، خاصة تضيق في الممرات الهوائية أو التنفسية، وذلك عندما يزيد وزن الإنسان، فمثلا يزيد وزن بطنه أو يكبر بطنه، فيعمل على دفع الحجاب الحاجز ودفع الرئة وتقليل مساحة الرئتين. وكذلك أيضا عند تضخم العنق، وتضخم العنق طبعا يؤدي إلى تضيق في الممرات الهوائية، مما يؤدي إلى حدوث هذه الأصوات التي تسمى الشخير، وهي المزعجة طبعا للإنسان والتي تؤثر على حياتهم. الشخير طبعا يعني له تأثيرات أخرى على جسم الإنسان، وهو طبعا الإصابة بأمراض القلب، أو بمعنى آخر ارتفاع ضغط القلب الأيمن وتضخم القلب الأيمن، وأيضا قد يؤدي إلى قصور أو فشل في وظيفة القلب، وما يترتب عليه أيضا
في الحياة الاجتماعية للإنسان أو الحياة الاجتماعية ما بين الرجل والمرأة، وقدرة الرجل أيضا على أداء الوظيفة، إما الوظيفة التي يتكسب منها أو وظيفته الاجتماعية أو الجنسية أو الحميمية مع شريك حياته في البيت، قد تؤثر تأثيرا سلبيا على هذا. وأيضا من الأسباب الرئيسية للشخير، هناك 4 أماكن قد تسبب الشخير أو مشاكل، وهي مشاكل في الأنف، أو مشاكل في البلعوم، أو مشاكل أيضا في اللسان، أو مشاكل في منطقة الحنجرة. هذه 4 مناطق يعني أسباب يعني تكون فيها الأسباب الرئيسية التي تؤدي إلى الشخير، وهي انحراف الحاجز الأنفي. انحراف الحاجز الأنفي، وهذا طبعا كثير عندنا في مجتمعنا في اليمن يحدث، أو موجود عند الرجال وعند النساء، وهو من الأسباب الرئيسية التي تؤدي إلى ظهور الشخير. وأيضا تضخم القرينات أو وجود الأورام في منطقة الأنف. أيضا من الأسباب الموجودة في البلعوم، وهو تضخم اللحمية البلعومية التي توجد أيضا خلف الأنف، ونحن أيضا نسميها لها اسم آخر، اسمها اللوزة الثالثة، أو أيضا تضخم اللوزتين الرئيسيتين الموجودة في البلعوم، أيضا تعمل انسداد لممر الهواء وتصيب وتحدث هذا الشخير. كذلك أيضا تضخم اللسان أو جذع اللسان أيضا له دور كبير في إحداث الشخير. وكذلك أيضا في منطقة الحنجرة، وهي ضيق الحنجرة، وكذلك يعني تدلي لسان المزمار. ومما أريد أن أقوله ولاحظته أيضا في خلال حياتي العملية في هذا المجال، أن تناول القات أو مضغ القات لفترات طويلة يسبب أو مسبب كبير من أسباب الشخير. فقد لاحظنا أيضا ونلاحظ كل يوم في حياتنا العملية في عياداتنا في مستشفياتنا أن هناك تضيق، عملية تضيق بسبب السموم التي تعطى للقات، تضيق في منطقة الحنجرة، وأيضا تضخم في الأغشية المخاطية الموجودة في الحنجرة، فتسبب هذا الشخير. وقد تناولنا طبعا مشكلة الشخير والمشكلة الاجتماعية التي قد تؤدي بها يعني تحدث من جراء هذا المرض أو العرض اللي هو الشخير. ونقول أن هناك أيضا حلول لهذا المرض، ولكن لا بد للإنسان أن يعمل أو يستسلم لهذه الحلول. والحل الأول في حالة اللي نسميه أو زيادة الوزن، هو على الإنسان سواء كان رجل أو امرأة تخفيف أو تخفيض وزنه الزائد، أو الوزن الذي لا يتناسب أيضا مع طول الإنسان. فالتخفيض أولا يتم بعدم أو تنقيص تناول المواد السكرية، وخاصة السكر الأبيض أو الدقيق الأبيض طبعا الذي يزيد من وزن الإنسان. وكذلك يعني الأشياء اللي نأخذها الآن، الحلويات والشوكولاتة وغيره من الأشياء التي يتلذذ بها الإنسان أو يتمتع بها الإنسان، ولكنه في النهاية سيجد هذه المتعة أو قد تتحول هذه المتعة إلى غصة. نحن نقول هنا عندنا غصة يعني أو مرض مثل هذه الأمراض.
غير الأمراض التي تحدث مثلا من أمراض مثل أمراض القلب، أمراض السكر وإلى آخره. وأيضا لتخفيف الوزن شيء مهم جدا والذي لا نقوم به أيضا، وهو الرياضة. الرياضة للإنسان مهمة جدا، أولا أنها تحرق الكميات الزائدة من السكريات، ثانيا أنها تبني العضلات، وأيضا تريح النفس، ويجد الإنسان بعد ما يتريض يعني أن حتى حالته النفسية تتحسن أكثر وأكثر، وأيضا تؤدي إلى نقص هذا الوزن. ولا بد أن تكون هذه الرياضة مستمرة وكل يوم ولا تقل عن نصف ساعة يوميا، لابد. ولا بد أن تكون هذه الرياضة أيضا مجهدة قليلا، أن يعني يجتهد الإنسان فيها قليلا حتى الإنسان يعني يتعرق من هذه الرياضة التي يعملها. وكذلك أيضا شرب الماء، الإكثار من شرب الماء أيضا يخفف من وزن الإنسان. وطبعا هناك شرح لهذا الأمر طويل لا نريد أن نشرحه، نحن نكتفي بالنقاط البسيطة التي يفهمها الإنسان، ولا بد الإنسان أن يعملها إذا أراد أن يعيش عيشة وصحة ممتازة حتى يأتي أمر الله. أيضا الأسباب الأخرى اللي موجودة في الممرات الهوائية، قلنا في الأنف وفي البلعوم وفي الحنجرة وفي اللسان، هذه أيضا معظمها يعني في متناول اليد، وممكن حلها. يعني مثلا عملية انحراف الوتيرة الأنفية ممكن حلها وعمل لها عملية وتقويم الوتيرة الأنفية والانتهاء، أو قص القرينات الزائدة أو الأورام المتواجدة في الأنف ممكن إزالتها. وكذلك ممكن إزالة بعض الأشياء التي في الحنجرة أو في تضخم جذع اللسان أو اللوز أو اللوزة الثالثة أو أي شيء من هذه الأشياء. لكن